الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 7 من يوليو، تغيرات كبيرة في خريطة السيطرة. فالقوات الروسية قد تقدمت في جبهات زابوروجي وبوكروفاسك ودنيبرو وسومي وكوبيانسك، فيما كانت الوحدات الأوكرانية تضغط بقوة في جنوب دونيتسك. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة بوكروفاسك. هنا في هذه المنطقة أحبائي، كما تلاحظون، واصلت الوحدات الروسية توسيع سيطرتها لتشمل اتجاه ميرني نحو تجمع القوات الأوكرانية في هذه المنطقة جنوبي مدينة دوبروبيليا. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المساحة الإضافية باللون الزهري كما تشاهدون، منطقة بعمق 690 مترا بامتداد كيلومترين. كانت القوات الروسية تتحرك على طول هذه المنطقة. العمليات الروسية النشطة للغاية في هذا الاتجاه، والهدف هو الوصول إلى هذه التحصينات، الخنادق المضادة للدبابات مع الأسلاك الشائكة، للضغط أكثر على هذه البلدات التي شرحنا عنها، هذه البلدات الثلاث، أيضا مع بلدة نادية الرابعة، في محاولة ليكون هناك ضغط كامل على هذا التكتل الذي يحمي مدينة دوبروبيليا سواء من الجهة الجنوبية، كي لا تتفرغ القوات الأوكرانية لإرسال دعم والتعزيزات إلى جبهات بيليتسكي أو باتجاه رودينسكي ومدينة ميرنوغراد، أو لحماية دوبروبيليا من هذه القوات المنتشرة في كامل هذه الأرجاء. اليوم هي خطوة ضغط كبيرة من الجيش الروسي. علينا مراقبة إن كانت ستنجح معهم أم لا، وكيف ستتصرف القوات الأوكرانية حيال كل هذا. في دنيبرو القوات الروسية واصلت تقدمها. وحدات اللواء ال36 وكما شرحت لكم كانت تعمل في هذا القطاع للضغط والسيطرة على المناطق واحدة تلو الأخرى، أرض تلو الأخرى. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.62 كيلومتر بامتداد أقل من كيلومترين ونصف. الجيش الروسي اليوم يتحرك داخل المنطقة السكنية هنا، يقاتل في أولكساندريفكا، ويواصل القتال في هذه المساحات المفتوحة الموجودة هنا، وصولا باتجاه دوبروباسوفي من المنطقة الرمادية هنا، أو سواء عبر قطار نقاط الانتشار الأوكرانية الموجودة ضمن هذه السيطرة الأوكرانية. اليوم المعركة مختلفة بين مساحة مفتوحة هنا وبين قتال باتجاه منطقة سكنية على مشارف هذه البلدة. أعود لأذكركم أحبائي أن المنطقة هنا يحيط بها نهر، وبالتالي يحاول الجيش الروسي الوصول إليها وقطع الإمدادات في هذا الاتجاه بشكل كبير، تثبيت نقاط سيطرة له في هذه المنطقة، حتى يكون الإمداد الذي يأتي إلى القوات الأوكرانية عبر معابر عائمة أو عبارات صغيرة مرصودة بالمسيرات. وهذا ما يجعل المعركة صعبة، ولكنها في نفس الوقت واسعة، وبالتالي تحتاج الكثير أيضا من القوات لتغطية مساحة العمليات في هذه القطاعات. على صعيد آخر يجب معرفة أمر هام. القوات الأوكرانية شنت هجوما واسعا جدا في المنطقة هنا في جنوب دونيتسك. على أثر هذا الهجوم تحولت أجزاء من هذه المنطقة التي كانت تحت سيطرة روسية إلى منطقة رمادية. القوات الروسية اليوم في حالة دفاع، تحاول التصدي لهذه الهجمات الأوكرانية نحو المنطقة هنا. القوات الأوكرانية تضغط بثقل كبير من اتجاه دانيبرو هنا، دخولا أو مرورا بجنوب دونيتسك، وصولا إلى جبهة دانيبرو مجددا. وبالتالي خط الاشتباك كبير، دون أن ننسى المعارك في بوكروفاسك وفي دانيبرو نفسها في هذا الاتجاه كما لاحظتم. على صعيد العمليات في قطاع زابوروجي، الوحدات الروسية واصلت التقدم وسيطرت على هذه المساحة الموجودة هنا في محيط ليفيسكي كما تشاهدون. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ نحو كيلومتر،
أكثر من كيلومتر مع امتداد نحو 3.5 كيلومترات. القوات الروسية لا تزال تواصل العمل، ولكن هناك أمر هام يجب معرفته. الجيش الأوكراني يشن سلسلة من الهجمات باتجاه نوفوسيليفكا وباتجاه لابيلسكي بشكل كبير، هجمة كبيرة تتعرض لها الوحدات الروسية هنا، مع عمليات هجوم أيضا كبيرة تطال كامل هذا الانتشار الروسي في هذا الاتجاه. على صعيد العمليات في جبهات كوبيانسك وسومي لا يزال لدينا تقدمات روسية. القوات الروسية في اتجاه كوبيانسك بيزلوفي كانت قد فرضت سيطرتها على مساحة إضافية، وبالتالي أمنت مساحة كاملة. ما الذي يعني هذا؟ الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة. نتحدث عن تقدم بعمق الكيلومتر بعرض 720 مترا. هذا أولا. ثانيا، كما تلاحظون هذه هي كوبيانسك بيزلوفي. الجيش الروسي سيطر على كامل هذا القطاع، وبالتالي تبقت أمامه هذه المساحة الموجودة هنا، يحتاج للسيطرة عليها لإعلان السيطرة الكاملة على كوبيانسك بيزلوفي. المعركة كبيرة وقائمة كما تلاحظون. هنا يوجد منطقة منازل سكنية صغيرة، وهنا يوجد أبنية كبيرة مرتفعة شاهقة مع بعض المنازل الصغيرة، وهنا يوجد مساحات مفتوحة غابات. وبالتالي علينا الانتظار كيف سيتعامل الجيش الروسي مع كل هذا. ولكن هي ليست معركة وحيدة، هناك معركة قائمة في مدينة كوبيانسك كما شرحت لكم سابقا عنها. تبلغ نسبة السيطرة الروسية كانت حتى ساعات صباح اليوم 61% على المدينة، وتستمر في كامل الجبهة الشرقية. أما على صعيد العمليات في جبهة سومي، كانت الوحدات الروسية قد تمكنت من السيطرة على بلدة كيندراتيفكا. هنا السيطرة الروسية على كامل هذه البلدة هام جدا بالنسبة لهم. وحدات الفوج 145 من الجيش الروسي مع كتيبة 382، وحدات من اللواء 810 ككل، كلها مجموعات تمكنت من فرض السيطرة الكاملة على كيندراتيفكا. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.72 كيلومترا بامتداد 1.37 كيلومتر. الوحدات الروسية تواصل نشاطها في هذا الاتجاه، والسيطرة على كندراتيفكا تؤمن لهم مساحة عمل أفضل باتجاه خوتين. طبعا يبقى على الجيش الروسي العمل في كامل هذا القطاع، دون أن ننسى الاشتباكات المستمرة باتجاه بيساريفكا هنا. أما على صعيد آخر في سومي، فوحدات من لواء 83 والفوج 51 والفوج 1443 والفوج 119 من الجيش الروسي واصلت التقدم باتجاه ماريني وكرابيفيشنيا، وسيطرت على كامل هذه المنطقة هنا أمامكم باللون الزهري أيضا. عمق التقدم للجيش الروسي كان أكثر من 1.5 كيلومتر بامتداد نحو 2.25 كيلومتر أقل بقليل. الوحدات الروسية تواصل نشاطها بقوة. اليوم كامل هذا الوجود الأوكراني في هذا الاتجاه في هذه البلدات محاط بالغابات جنوبا في كامل هذه المنطقة. يعني جنوب هذه المنطقة يوجد غابات، وفي هذه الاتجاهات القوات الروسية تضغط من عدة أماكن من عدة اتجاهات على كل بلدة حسب كل ظرف، وبالتالي يجب مراقبة الأمور لننتظر إلى أين ستؤول. أحبائي، فيما يتعلق بسلسلة العمليات التي ينفذها الجيش الروسي في كوستانتينيفكا ولمن، فالأمور على ما هي عليه دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، أيضا تستمر الضربات الأوكرانية باتجاه الداخل الروسي مع ضربات متواصلة من القوات الروسية باتجاه الداخل الأوكراني. هذا كان كل شيء. أعود لأدعوكم مجددا لدعم القناة، مشاركة الفيديوهات. طبعا هذا الأمر مفيد جدا لأصدقائكم ولحضرتكم وللقناة. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.